اول شيء اسمحي لي احييكم على هالمشاهد اللي شفتهم، انا اشتقت لحالي بهالمشاهد. ذكرنا وشكلك شفت كيف تغير بالعراب، مع انه عم شوف برامج كثير استنساخ للافكار اللي كنت سبق وعملتها ببرامج رمضانيه، بس سعيد كثير. ايوه.